انا اليوم صرت خوش رجال وقمت امشي على الاشارة. باو ولك عقابتها. يلا ما حشاف ما حشاف. ايه شوف ذولا حبنشية. ولك هذا الشرطي طبقتي عدلة لو لا؟ يلا يا مودة. لك هاي تعب. ايه يلا خلنا نولي. ايه شوف الشرطي جاي يدعم الوادم. غير سالفة هاي. اليوم انا اريد احس اني رجال طبيعي. ولك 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 شو رحنا بيها؟ لان انا قمت اتحلم امس، اجانا واحد قال لي، مو واحد، اجانا ابوي بالحلم قال لي انت صدق مو خوش ادمي، يعني شو تريد الوادم تحكي علي؟ يقولون مات وخلاه سايب بالبيبان. فقلت له لا تخاف ابويا، باكر باكر ارفع راسك. شنو يا معود؟ انا قلت ارفع راسه، مو الدنيا ترفع راسي. اخويا ما عندي خردانه، ما عندي ربع. شنو هي؟ ولك شنو مجدي قدامك اني؟ قذر ابي جاسمين الوسخة صارت الطرباعه. تعال ولك. لا بروح اهلك. اخ يا ابو صار قلج صار قلج. ابو المونتاج شوفهم. يعني لا شفت لكم ما حد صار ادمي ترجعونه مطي قوة قوة مطي. وانت تعال. والله ما عليه، بس جيت اباوع. وش عليته وش رديت؟ مو انت ادمي، يلا عوفني. طاحت جاسمي. تعال ولك بويا رحت بيها ولك يا عمي. お前はもう死んでいる。 مريض هسه حاليا، جسمي كله متشنج، راسي سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي مرة الناس، فانا تعبت والله تعبت، راح اموت. يا ابويا ما يخلوني، ما يفوتون حالي، يموتوني. ولا تبيعينها؟ لا ما بيع. بس شوي خلنا نجربها، يعني بدي اشتريها منك ممكن؟ لا وخير. بس خلينا شوي نجربها شوفها زينة لو مو زينة. يما. بيها طفرة ما بيها. اي زين كرسي مالتها زين. هسه شوي واجيك، بس خلنا ناخذ لي فرة بيها. يلا خلنا نرجع لها. طيب السيارة وين راحت؟ لك هاي شنو هاي؟ شرطينا اقف ولك. اخ ابوي عظامي. شرطينا سيارة مو مالتي جديدة علي. اقف لي ولك، ايش بك الطماط؟ هاي رايحين قهر. ايه حصلنا سيارة براسها الخايسة. قلت لها خلنا ناخذ فرة واعطيك فلوس. هسه انحسبت علي حلال. بس اني رفعت راس ابوي لو لا؟ ما ادري. خل اسمي هاي بلكت تتزوجني. ايه هاي 6 ملايين وانا اخليها المحفظة ما تكفي. هاي مو هكل وين ذهب وين اوديه؟ ما لا اكو مرة منها منها. يا يما هاي 20 كيلو ذهب وين اوديهن؟ هاي 70 مليون. الو ها مرتي. ولك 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 خلينا راسنا انفضحنا. انا اخذ سيارته وبجي للبيت. تعالوا طلع قهر بيكم ما يموتون. انت من طلعت لي؟ ايه ولك هاي من طلع لهذا؟ ايه تقابلوا وياي. ولك وخر قلبت علي. قلت الحج وياهم. ولك شوف الفلوس يا يمه اويلي. ولك شنو هالفلوس؟ ولك همزين ما عرفتني. هذا شبيه الزلمة يا صديق كذيب. لك ايش بيه هذا؟ ولك سيارتي شنو مالها راعي؟ تعال ولك اطلع. وين طاب؟ تعال ولك تعال. لك شنو مالها راعي؟ اول مرة واحد من جماعة سعدون قطية يصير وياي. عافية بالسبع تعجبني انت. تعال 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 انزل. ولك شنو الدم هذا؟ تعال خليني اسوي لك حجامة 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 بلوشي. تعال تعال. ايه ولك شنو الدم؟ يا داري. ولك هذا فيض الشارع. اللي فقر دم خليه يجيب قلاص ويجي. اخوي بعدك عايش؟ قول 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 لا تنعس. بعدك عايش؟ ولك ولك داست على راسي. شوف والله شو راح يسوي له؟ ايش بي هذا؟ شنو هذا؟ بس لا راح يعيشه. ها شنو؟ ولك شنو هذا؟ انا برد سيارته ولا كأنها شي صار. ايش هاي؟ ليش قلت لهم جعصوه؟ ها؟ قول. شنو؟ انا سمعتك انت قلت لهم جعصوه وروحوا شردوا. اما ايش علي؟ يلا ولك اريد منك فصل هسه بساعة. يلا ولك. من هالكراوة التعبانة. ولك شنو هالشارع ولك؟ شنو انت متحلف بيه؟ تعال تعال ولك. ولك انتم ايش قد بكم دم؟ اللي فقر دم خليه يجي لهنا. حجامة بلوشي. الوجه اصفر خليه يجي يمي. اخوي اخوي اخ. شنو هاي بعدك عايش؟ لك شنو انت؟ شرطة باو باو. اي شرطة بحالك عبالك؟ لك هم هذول خايسين يدورون واحد يعطيهم كراوي. اي هذا لسه عايش. انه فيض الشارع. هاي دمك مباشر ما يابس. قمت اقلج. حلقة انترس دم من وراك. ولك يلا. شو القضية؟ 2,000 years later. بوي عطى بس سيارتي ما ردت تنفجر خالي بلاش. ايه كنت اجي ما اساعدك قطية. قمت اقلج. ايه هاي اسلحة. هسه هاي الاسلحة بيعها واشتري لي سيارة حتى لو سايبة. 10 طينة. شلونك حبي؟ كذب خلنا اشتله. وهكذا تقتلون الشرطي. شبوا لكم لا تسوون نفسي. طايحين الحظ. ترى شاق وياكم لا حد يزعل. حجية انت مو سمعتي تريدين حجامة؟ تعالي خلنا احجم لك ها. شوف ايش قد بيج دم. ايه شوف عمي رافع راس ابوي باوع لي. مداكو على ابوك. هاي ليش ولك؟ تعال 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 يا الخايس. هاي ليش ولك هيك؟ ولك؟ ها؟ يلا روح انت مسلول ما اريد اطلع منك دم، ايش يطلع منك ما يزرق؟ ايه قبل لا اموت خليني اسوي خباثه. إيه. ولك ولك طلقاتي ما يكفن. اخ. طلعوا لكم عافية. طلعوا لكم طلعوا يلا حيل حيل ويا حيل. عافية. إيه هسه واحد يقدر يقول عليكم زلم. تعالوا يا كتة يلا غدار طول عمركم غدارين. اوه ايش بيك صعد عندك البينج؟ يلا اشتغلوا عدل. عافية عافية. هذا طقوه حيل. طلع طلع. اشردونا لكم اشردوا ولا صارت عندنا خسائر. يلا مو مشكلة نقل لامهاتهم غصوا بالاكل. يلا مو مشكلة. هاي شنو هاي؟ شو لك مصاحك انت؟ يلا من هنا بسرعة. يلا يلا المرة الجاية عضك. انتم ما انصفى بيكم الدار. عافية عافية. يلا روح على ما جاء ضربان. خلنا نوخر عنكم. خلنا نسويها درع نسويها ساتر. وخر يلا وخر وخر ولك الاثول وخر لا تموت وتبلاني. شقل لامك. هاي شنو هاي؟ ولكم كم مرة قلت لكم لا تودون دفاع مدني؟ تعالوا يلا. هاي اسعاف مو دفاع مدني. يلا مو مشكلة. اي ولك ايه طيح لدق يمكن بس انت اللي بقيت وياي. عافية السبع. لا والله ذولا. يلا روح قتلوهم سقطوهم لا تخلون بيهم. عافية عافية. دق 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 روح حيل حيل حيل. اتأكد منه ميت. لما تقتلون واحد ضربوه 20 طلقة. لماذا نحن هنا؟ انا وين كنت؟ يا معودين لو ما محترقة ايش قاعد تسوون؟ حيل حيل ويا ولكم اكلوه. يا يمه ان على الوالدية. عافية السباع عافية عافية وياك انا لا تخاف. اي واحد يتعرض لكم اقتلوه. يلا امشوا لك حجية. هذا ابو الاسعاف كم مرة قلت له لا تجي. يابا شنو من اللي زقته؟ تعال.